السلام عليكم الاخوان، بخير هانيين، صحيحه مزيان، كلشي بخير. كنتمنوا من الله سبحانه وتعالى تكونوا بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه. واليوم الاخوان غنبين لكم الفقاسه اللي صوبنا جديده. يعني كنا بينا لكم النسبة ديال التفقيس، تبارك الله، هاد الفقاسه هذه، وبغينا نشاركوا معكم الماكينة اللي وجدنا ان شاء الله. هذه يلاه صايبناها، طلبوا الله سبحانه وتعالى يسخر فيها ويسخر للجميع. غنوريوكم الخدمة ديالها، تبارك الله، كيفاش دايره. شوف الشكل ديالها كيفاش داير، تبارك الله، الخدمة زوينة نقيه، كاين ال finition الاخوان. يعني تبارك الله الخدمة ما شاء الله. ماشي غنشكروا راسنا، ولكن راه الفقاسه راه الخدمة قبالتكم، راه نتوما اللي غتحكموا على finition، تبارك الله، كيفاش داير. ال chariot ديال الماكينة هو هذا الاخوان، يعني البلاطوات ديال 30 بيضاء كيتضوبلوا، يعني بلاطو فوق بلاطو. ال finition الاخوان، تبارك الله، prise داير له السميطه ديالو في ال plafond باش ما يكونش ال prise قايس على حساب، باش ما يتقاش مع السلسله، باش ما يكون شي غلط. هذا اللي كاين الاخوان. التقابي ديال التهويه الاخوان هما هذو، على حساب هذو كنسدوهم الاخوان ملي كنديماريو الماكينة في وقت البرد. في وقت الصيف تنخليهم مفتوحين، دايرين 12 ثقبه. يعني هذو في وقت البرد كنسدوهم بالسكوتش، ولكن نهار 18 كنفتحوهم. دابا ملي تيسخن الحال كنخليهم مفتوحين، لان الحال سخون دابا، تبارك الله، الحال سخون كاين على برا، وهذا اللي كاين. ها ديماريناها، خدامه تبارك الله، حاطه الرطوبه، حاطه الحراره. بالنسبة يعني دايرين جوج فرافر الاخوان في الجنب. راه وريتكم الماكينة اللي كنت سجلت معكم الفيديو اللي داز. داير ال grillage الاخوان باش تيحمي اللي غيخدم في الماكينه. اذا دخلت الصندوق تخدم في خاطرك، تخدم في راحتك، باش ال grillage، يعني grillage تيكون حاميك انت على حساب الفرافر، باش واخا تقيس ال grillage هذه الفرفارات تيكونوا على الداخل، باش ما تقيسك ما والو. هذا اللي كاين، وتبارك الله يعني الخدمة في بلاصتها. هذا اللي كاين، طلبوا الله سبحانه وتعالى يسر الامور. هذه ماكينة الاخوان كتهز 2520 بيضه، يعني كل فرفاره داير معاها جوج résistances، تبارك الله. الرجيلات ديال ال chariot الاخوان فتحناهم على حساب باش ما يكونش شي décalage وما يكونش شي احتكاك، باش ال chariot يهبط مزيان. وبالنسبة لل chariot الاخوان ما دايرلوش عتقابي، داير له البوميلات الاخوان على حساب الثقل، حيت 2000 2520 بيضة راه ماشي سهله، باش تيكون البوميلات الاخوان بحال نقولوا شي باب ديال الحديد ثقيل، باش واخا يكون الثقل ما ياثرش على الموتور ديال ال mécanisme. هذا اللي كاين، تبارك الله، درنا la marche، خدامه مزيان. نطلبوا الله سبحانه وتعالى يسر الامور. بالنسبة للتفقيس الاخوان، تبارك الله ما شاء الله، يعني 95% يعني ديال التفقيس، خاص على البيض تبارك الله يكون مخصب، ما كاينش مشكل. هذا اللي كاين الاخوان. وبالنسبة تبارك الله يعني لا بالنسبة للخدمة ولا بالنسبة لل qualité. هذا اخوان ماشي على صندوق واحد، هادو جوج صنادق، يعني الصندوق وسط الصندوق كاين شي 3 سنتيم بيناتهم، يعني l'espace خاوية فين كندوزو الخيوط. هذا اللي كاين. والبلاطوات الاخوان هذوما اللي قلت لكم هما هادو ديال 30 بيضة كيتضوبلوا، يعني عندهم واحد العقيدات باش واخا تيميل ال chariot هذوك العقيدات كيركبوا بيناتهم. كاين بحال انت مع الذكر، يعني كتخدم فيهم السمان والدجاج والبط والحجل واي حاجة كتقلبهم، هذو كيركب عليهم الحجل والبيض والسمان. وهنا الاخوان كنديروا فيهم البط وبيبي، يعني اي حاجة يمكن لك تفقصها في هاد البلاطوات هادو. وهذا اللي كاين. واللي بغى شي حاجة الاخوان مرحبا والف مرحبا. اللي باغي يصاوب شي فقاصه او شي حاجة مرحبا، على حساب العدد مرحبا. نتوما الاخوان ال finition راه نتوما اللي غتحكموا عليه. وبالنسبة للتفقيس انا كنقول لكم التفقيس اللي مجرب، يعني ما نقدرش نحكم على ال finition، هو قدامكم. ولكني بالنسبة تبارك الله التفقيس مخير الاخوان، تبارك الله. اخوان نبينوا لكم الماكينة الخدمة ديالها، يعني بينا لكم الخدمة ديالها، وبغينا نبينوا لكم النسبة ديال التفقيس ديالها هي هذه الاخوان. يعني خصنا نبينوا لكم الماكينة فقاصه ونبينوا لكم النسبة ديالها، تبارك الله، كيفاش التفقيس ديالها. هذا هو التفقيس باذن الله هو هذا. رانا كنت شاركت معكم الاخوان هذا الفيديو هذا، وبغينا نبينوا لكم النسبة ديال التفقيس، تبارك الله ما شاء الله. يعني تبارك الله مجربه، وراه 7 سنين تقريبا باش خدامين بها، تبارك الله، اللهم بارك. اول اخوان، يعني بينا لكم النتيجة ديالها هي هذه باذن الله. الله سبحانه وتعالى، حنا سبب، الله سبحانه وتعالى اللي كيسر الامور لنا وللجميع. هذا اللي كاين الاخوان. النسبة ديال التفقيس ديالها خاصها البيض يكون مخصب الاخوان، تبارك الله ما شاء الله الاخوان، يعني تبارك الله 95% الاخوان، ومجربه مجربه، ماشي مرة ماشي جوج، يعني راه 7 سنين الاخوان باش خدام بها، يعني تبارك الله ما شاء الله. ها انتم الاخوان، يعني هذه هي الماكينة اللي وريتكم دابا، ها النسبة ديالها. واللي باغي يصاوب شي ماكينة ولا هذا، مرحبا والف مرحبا. حنا بينا لكم يعني تبارك الله النظام اللي خدام. وبالنسبة للفلوس، يعني بالنسبة لهذا النظام الاخوان، تبارك الله يعني زوين. ملي كيخرج الفلوس، حيت تبارك الله هذا النظام هذا زوين، يعني علاش؟ ان كاين جوج فرافر، ومن تيخرج فلوس تيولي هو كيخرج هذاك الاكسجين، بحال خاصو ضروري خاصها تكون التهويه دايرة مزيان والاكسجين يكون داير، يعني الفرافر تبارك الله كيوصلوا الفلوس باش ما يموت ما والو. وهذا اللي كاين الاخوان. بغينا نبينوا لكم النسبة ديال التفقيس، راه هي هذه الاخوان، ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. واللي خصها شي حاجة مرحبا والف مرحبا. هذا اللي كاين الاخوان، النسبة تبارك الله هي قدامكم. بينا لكم الفقاصه اللي صايبنا، وبينا لكم النسبة ديالها، وبينا لكم التفقيس، تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. واللي خصاتو شي حاجة الاخوان، مرحبا والف مرحبا. تبارك الله النسبة 95 الاخوان، تبارك الله، اللهم بارك. الله يستر الامور لنا وللجميع الاخوان. هذا اللي كاين، نطلبوا الله سبحانه وتعالى يسخر في اي حاجه. انسان اي حاجة يعني كيجتهد فيها وفيها الحلال، الله يسر له والله يسهل عليه. واللي اول مرة الاخوان كيشوف القناة ديالنا يتابونا باش يوصل كل جديد. بعض الاخوان كيدخلوا كيتفرجوا، ما تبخلوش علينا باللايكات، وانسان يتابونا باش يوصل كل جديد. حنا كنشاركوا معكم هذاك الشيء اللي كنخدموا به، وكنوصلوا لكم هذاك الشيء اللي يعني اللي نجح، ما اللي يعني ما نجح ما نقدروش نشاركوه معكم. هذا اللي كاين، طلبوا الله سبحانه وتعالى يسر الامور. تبارك الله عليكم الاخوان، الله يعاونكم، الله يسهل عليكم. كان معكم خوكم عبد الاله.